أنا بغيت نقول لكم اليوم كوطنيين وكوطنيات بأن الحقيقة ديال الأمر، الحقيقة ديال الأمر وهو أنه ما تقبلوش، ما تقبلوش أن بلادنا بفضل جلالة الملك، تكون قوة صاعدة إقليمية، ما تقبلوش أن بلادنا تتقول لا احنا ما عندنا علاقة بماما فرنسا، احنا عندنا الاستقلال القرار ديالنا وتنقرروا بنفوسنا حسب التصورات ديالنا والمصالح ديال بلادنا. احنا عندنا شراكات مع كل الدول، احنا مزيانين مع فرنسا، مزيانين مع اسبانيا، مزيانين مع الولايات المتحدة، مزيانين مع الصين، مزيانين مع الهند، مزيانين مع روسيا، مزيانين مع كل القوى العظمى، ولكن حاجة واحدة، احنا نقولوا لا ملي تتضر المصالح ديالنا، وبالتالي ما يمكنش نقبلوا أي واحد يضر المصالح ديالنا.